أوكرانيا تجدد موقفها من قضية الصحراء وتؤكد دعمها لمغربية الصحراء. وإيطاليا تفند الدعاية الجزائرية وتقدر جهود المغرب لتسوية قضية الصحراء. أعربت أوكرانيا الاثنين عن دعمها لمخطط الحكم الذاتي الذي تقدم به المغرب سنة 2007 كأساس جدي وذي مصداقية من أجل التسوية الناجحة لقضية الصحراء. وقد عبر عن هذا الموقف وزير الشؤون الخارجية الأوكراني ديمترو كوليبا الذي يقوم بزيارة عمل للمملكة خلال ندوة صحفية مشتركة مع وزير الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج ناصر بوريطة في أعقاب المباحثات التي أجرياها بالرباط. من جانبه ناصر بوريطة أكد خلال هذه الندوة الصحفية أن المغرب يؤمن باحترام سيادة الدول ووحدتها الترابية. الزيارة كتأتي في سياق الجميع كيعلموا اللي هي الحرب في أوكرانيا، واللي منذ البداية موقف المغرب فيها كان موقف قائم على مبادئ اللي كتأمن بها المملكة المغربية وكتنسجم مع القيم اللي كتأمن بها المملكة المغربية في العلاقات الدولية. أولا احترام سيادة الدول ووحدتها الترابية لكل دول الأعضاء في الأمم المتحدة. المغرب كان دائما يدافع على هذا المبدأ كمبدأ محوري في العلاقات الدولية وفي العلاقات بين الدول. ثانيا عدم استعمال القوة لحل النزاعات واللجوء إلى الحلول السلمية للنزاعات خاصة بين الجيران. المغرب كان دائما كيدافع على هذا المبدأ في كل المحافل الدولية والإقليمية، وكيدافع عليه كذلك فيما يتعلق بالحرب الدائرة في أوكرانيا. وأشار رئيس الدبلوماسية الأوكرانية أيضا إلى أن بلاده تدعم جهود المبعوث الشخصي للأمين العام للأمم المتحدة إلى الصحراء ستافان دي ميستورا الهادفة إلى إيجاد حل سياسي واقعي ودائم ومقبول من قبل الأطراف، وذلك وفقا لقرارات مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة. وأوضح الوزير الأوكراني أن تسوية قضية الصحراء المغربية ضرورية للأمن والسلم الإقليميين. وزير الخارجية الأوكراني دعا من جهة أخرى طلب المغاربة إلى العودة لاستكمال دراساتهم بأوكرانيا، وذلك بعد توقف اضطراري بسبب الحرب. وقال كوليبا إن أوكرانيا ترحب بعودة الطلبة المغاربة وعائلاتهم. كوليبا أكد أن زيارته إلى المغرب هي الأولى لوزير خارجية أوكرانيا منذ إقامة العلاقات الثنائية بين البلدين، وكشف أن زيارته إلى المغرب ودول إفريقية أخرى تبتغي تحقيق 3 أهداف. أولها دعم الخطة الأوكرانية للسلام التي أطلقها الرئيس فلوديمير زيلينسكي خلال القمة العربية الأخيرة بالعربية السعودية، وثانيها دعم صادرات الحبوب، وثالثها خلق فرص جديدة للاستثمارات والتجارة الأوكرانية. أوضحت السفارة الإيطالية بالمغرب أن ترأس السفارة الإيطالية بالجزائر افتتاح فرع مؤقت لشركة VFS جلوبال في مدينة تندوف جنوبي غرب الجزائر كان هدفه تحسين وتبسيط عملية إيداع طلبات التأشيرة. وأكدت السفارة أن المركز المؤقت سيظل في تندوف لمدة 2 شهرين فقط، مشيرة إلى أنه سيتم افتتاح مراكز مؤقتة أخرى في الأسابيع المقبلة في مدن أخرى في الجزائر.
السفارة الإيطالية بالمغرب قالت إن هذه المبادرة الإدارية ليست مرتبطة بأي حال من الأحوال بالموقف الإيطالي من قضية الصحراء المغربية، مؤكدة على موقف إيطاليا الذي عبرت عنه في إعلان الشراكة الاستراتيجية متعددة الأبعاد الموقع في الأول من نوفمبر من سنة 2019 بالرباط، مشيرة إلى دعم إيطاليا الكامل لجهود الأمين العام للأمم المتحدة لمواصلة العملية السياسية وفقا لقرارات مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة. وفي هذا الصدد رحبت إيطاليا بالجهود الجادة والموثوقة التي يبذلها المغرب، داعية جميع الأطراف إلى مواصلة التزامها بروح من الواقعية والتوافق.